والدتك درت بيك شوكت؟ والدتي درت بي من طبيت هنا، درت بي. من طبيت لهنا؟ اي. شنو كان شعورها؟ زعلان، ما تحكي وياه، اجى بس اخوي واجهني، ما جتي زعلانة. والدتك زعلانة عليك؟ ايه. والله ليش مشيت على هذا الدرب؟ ليش مشيت على هذا الدرب؟ وانت مدللها، مو مدللها باعتبار مدللتك يعني. اي انا صغير بالبيت، هي مدللتني كلش. اي. تقبل يأذوك يحشون وياك؟ لا لا، ما تقبل. ما تقبل ابد. انا اخوي الكبير يضربني يقول له لا تضربه. ما تقبل ابد. وهسه زعلانة؟ زعلانة. زين صار بيك انت من اثر عندك هذا الموقف لو ما اثر بوقتها؟ اي ضجت. ضجت. بس ضجت؟ بكيت، ما حد حس بيه، طبيت بالحمام بكيت، ما شخص خليه يشوف. ما شخص خليه يشوف. بكيت بالحمام مال بيتكم؟ لا، الحمام من هنا. بالمستشفى؟ اي. ما ردت احد يشوفك؟ ما خليت واحد يشوفني. ليش؟ احسن. ليش احسن؟ اي في ناس ما يدرون الام شنو. شو يدرون يعني بالام؟ واحد ما يحب امه، واحد هيك الام شمعة، الام شمعة. شمعة. اي انت ناس لا. تحب امك انت؟ انا احبها. انا احبها. انا على مود طلعتنا بعد ما وصل له هذا الشيء. ما توصل لك ابد. على مود امك؟ على مود امك. انا اعطيتها وعد، قلت لها بعد ما وصل لها هذا الشيء.